Yo برنس معكم introduction. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش تحبطوا ديرونا like، subscribe لو كنتو جدد في la chaîne. Thank you so much، ありがとうございます. Let's get started. Normalement تكون قاتلتني la routine، نكون ندور في الفيسبوك ونشوف كاش ما كاين جديد. اليوم بعد نتلاقى publication كيما هادي. دوكا والله غير sérieux، دوك الرباني، دوك ما تخلينيش ناكل. دوك والله غير sérieux sérieux، راكم تكومباريو فري فاير بببجي، راك تكومباري لعبة رسومات. Nigga what are you talking about؟ ولا كيما رانا نشوفو دوكا حنديرو showcase، حنجوز اهم الاسلحة المستعملة في ببجي مع نفس الوقت مستعملة في الفري فاير، مثلا ال AK وال M4 والقنابل حنوضحها في فري فاير ونزيد نوريها في ببجي. Animation، شوفوا shadow برك، شوفوا اللمعة في الاسلحة هكاك شغل، راك فاهم، محل اللمعة هذه ما كاش في الفري فاير، يغطوها بسكنات، وكان تلاحظوا لمعة الاسلحة في الفري فاير ما كاش، ما تزيد. شوف يعني حتى اهتزاز تاع سلاح، recoil، كيما دوكا رانا نشوفو في فري فاير واش كنت نحكي دوك شوية ما كاش، ما اكزيستيش ni لمعة ni animation. وبديت النظرية تاعي تتحقق، يعني لو كان كيما راك تشوف تقريبا ال AK ال M4 كاع عندهم animation وحده، شغل كاع يهتز. شوفوا لي برك يا اخو، شو الجلوك هكا ويشارجي، شو حتى الزينة détail هكا بلي détail، حتى الزينة هذيك تاع هذيك l'arrière كي تيري تشوف رصاصة كتخرج ويطلع يعاود يهبط، remarqué. Oh my goodness، check this out nigga. نجوزو الفري فاير جلوك عايشين غاية، فاهم. Look at my face، I'm a joke to you. دوك ولا غير sérieux، هادي لعبه كنت تحكوا عليها كيما راك تشوف هاد المقطع، يعني something حاجة حقيقية، تيريها شغل تحط له تحسبها، فاهم، شغل يكون بعيد عليك شحال هو بعيد تحطها قبله تخليها شوية قبله، قد ما يكون بعيد تخليها شوية قبله. Par contre كيما كتشوفوا في فري فاير، يا لو كان يكون هو في الشمال وانت في الجنوب تيري عليه في راسو headshot. فري فاير اللي عنده كرات الثلج وطونوبيل والله مو خسر يا خويا، بطونوبيل قادر يربح ال game. Deux بكرات الثلج اللي عنده يتير عليك تخبالو، عدت عليك تخبالو what fuck. اي انت ساعة ولا تلعب في ال game ايا باش مع الاخر تطلع لك booyah يا خويا. على الاقل winner winner chicken dinner معروفة، عبارة انك شغل هكا شغل winner winner chicken dinner، راك فاهم booyah. اي تخيل انت هكاك تلعب jeu تقول booyah. سمحوا لي كما نسيت نطلع لكم ال moral جماعة فري فاير ما قدرتش. يا ببجي the best، winner winner chicken dinner خير من booyah. Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a diamond.